واو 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 واو. شوف صراحة، اللي ما تفرجش في كأس العرب في تونس وفلسطين ما تفرج. مباراة هيتشكوكية، اش خلى عبد الحق الشراب، مباراة دراماتيكية. تصور 2-0 لتونس، ريمونتادا ديال فلسطين 2-2. ولكن المنتخب ما تيعرفش يديفوندي، منتخب تيعرف غير الهجوم، منتخب تيلعب عندك. فبرافو المنتخب الفلسطيني، وبرافو لهذيك الرجولة وهذيك القتالية اللي تيلعبوا بها. برافو لكم، وبرافو انكم علمتوا الهريسه، علمتوا منتخب الهريسه كيفاش تيلعبوا الرجال بالمنتخب ديالهم الاول. والمنتخب مع سامي الطرابلسي، المدرب الاول ديال تونس والمنتخب الاول ديال تونس. صراحة حرجتوهم وحرجتوا دول افريقيا، دول شمال افريقيا، ديال المنتخبات ديال شمال افريقيا. فبرافو ليكم وبرافو الهريسه. باي باي قيس سعيد، باي باي، رجع عند تبون. فبرافو ليكم، برافو برافو الرجال، حطوا الريه ديالهم، حطوا كل ما عندهم في ال terrain. فلسطين حرة أبية، برافو ليكم الفلسطين.